السلام عليكم ورحمة الله. حنا الشعب الجزائريين هنا ناس سعيدة، هنا راك في سعيدة. هنايا رانا نهضروا على الرئيس تبون ولد المشريه، وقالوا فيه الخير ومولا خير، وكاع المساكين وقفوا معاه. حنا حسبنا فيه الخير ومولا خير، وقال لكم الدراهم كاينين ونعاون كاع ندورها زنقه بزنقه البلاد. قلت لنا نمدوا لكم دراهمكم ونوقفوا معاكم ونمدوا لكم السكاني ونعطوكم دراهمكم وتعيشوا كان ملي كنتوا عايشين، ونطلق السلاح المحابس. قلت نمدوا la grâce شابه باش تطلق السلاح المحابس كيما هاك، والبروسيات ما يزيفطولكمش، والنيابه ما زيفتلكمش، وما كاش كاع اللي زيفتلكم. هاو راهم دراهمنا ديال ربي يا تبون، هاو راكم غير مساكين فوطوا عليك. راهم يندبوا دروك، راهم يندبوا، كانوا فرحانين راهم قرحانين. راه العيد هذا فايت صامت، الدنيا فايته صامته، الكورونا ما كانش. حنا هذا درنا فيك النية، درنا فيك الثقة. الرئيس هاو راهم دراهمنا ديال ربي ياس، ومساكين ردوك رايس ديال ربي. دراهمنا وين راهم؟ ردوا لنا حقنا، عطونا خدامي، عطونا سكاني، عطينا حقنا. الرئيس تبون وين راك؟ ولد المشريه، لا فيك الخير مولا خير، وراك ولد الصحراء. ناضوا لك زواوا، حنا واقفين معاك ونفوتوا على رئيسنا تبون. وحنا في المؤسسة كنا في الحبس المؤسسة وتفرحنا فيك، قلنا لهم هذا فيه الخير مولا خير، والهيئة تاعو وطبيعه والناس الصحراء وفيهم الخير، ويوقف مع بلادنا، والدنيا كاع واقفة معاكم. حنا مغبونين. تونس خير منا، تونس خير منا، ليبيا خير منا، الكحل خير منا، نيجر خير منا. نمد لهم احنا المغبونين، احنا ولادك، احنا هما الجزائريين. عطينا حقنا، احنا رانا مطايشين في الزنوق. اللي رانا النايب العام يصيفطنا في البروسيات. الشعب مقيوس، اللي يحوس يتزوج يحوس، اللي يحوس على سكنه يحوس، اللي يحوس على رانا مغبونين. يا ربي عطينا حقنا، بالنا الرئيس بالنا، رانا ما قديناش، رانا نحوسوا نحرقوا الناس، راهي تحرق. اللي يموت يموت، اللي ينتحر ينتحر، اللي يبكي يبكي، اللي مقيوس الجبل مقيوس، اللي مقيوس الواد مقيوس. يا الرئيس دياف ربي، دياف ربي، شوف لنا امنا في اغلب وقتس، اطلق سلاح مغبنا، اعطينا سكاني، اعطينا الخلصة، والنساء حنا نجيبوهم، النساء راهم طايشين نتزوجوا، فرش علينا وتقعد رئيسنا تا تموت، ونوقفوا معاك باللي كاين. ما كانش بلاد وحده اخرى باش تدينا بلادنا، ما كانش هذه ساعة، لا المروك لا تونس لا فرنسا لا كاش بلادنا، ما كاش اللي يدخلها. حنا الجزائريين نتقاتلوا في بعضنا، ما كاش اللي يدخل روحها في بلادنا. صاي الناس المروك، راني نهضر على المروك، كاش اللي يدخلنا بلاصة ويحيى رئيسنا ولا يحفظ البلاد.